كابتن محمد حامد مودي، بنرحب بيك في موقع الاسماعيلي التسليم. كابتن مودي، عايزين حضرتك تطمنا يعني على الاصابه وعودتك للملاعب. احنا شفنا لسه بقالك تمرينتين او 3 بتشترك مع الفرقه في التمرينات. عايزين تطمنا عليك وامتى ان شاء الله هتشترك في المباريات. هو انا مش تمرينتين بالظبط، انا بقالي اسبوع كنت اتمرن كامل مع الفرقه. وكابتن بس كان خايف شويه، كنت لسه اول اسبوع رجعوا بعد الاصابه، فكابتن صبري ما كانش عايز ينزلنا اول اسبوع في الماتشات. فان شاء الله ممكن ان شاء الله في ماتش بكره باذن الله يعني يكون ليا نصيب واشارك شويه في الماتش باذن الله. طيب كابتن، انت شايف الفريق بعد الماتشات الوديه اللي خاضها ومكسب على حرس الحدود وبتروجيت، انت شايف الاسماعيلي السنه دي ازاي؟ لا ان شاء الله احنا السنه دي الفرقه كلها عايزه تعمل حاجه كويسه للنادي الاسماعيلي وجمهوره، وزاد احنا عندنا بطولتين، بطوله الدوري وبطوله العرب. فباذن الله ربنا يكرمنا السنه دي ونحاول نساعد الجماهير دي. هم كانوا، انا كنت عارف الاحساس ان الجمهور السنه دي كان خايف بسبب المجموعه الكبيره اللي مشت، خايف ان هو يعوض. لا احنا بنقول لهم ما تقلقوش، ان شاء الله اللي جاي يبقى زي الفريق اللي مشى، وان شاء الله نحاول نعمل حاجه تساعدهم ان شاء الله، وما نكونش ان شاء الله يعني نخيب ظنهم فينا بمشيئة الله. وانت شايف الجمهور بيساند الفرقه في الماتشات الوديه كانها ماتشات رسميه؟ طبعا. حتى في التمرينات بشوفهم في التمرين موجودين. انا عايز كلمه توجهها للجمهور في الفتره دي. انا بس عايز اقول لهم بس ان هم يعني يصبروا شويه في الماتشات الوديه، لان الفرقه بتتاقلم شويه لسه مع بعضها، بقى لهم سنين كتير ما بيلعبوش مع بعض، وفرقه لسه مجمعه جديد. فالفتره ديت ان شاء الله بس يعني انا عايزهم يصبروا شويه على اللعيبه بدات واحده واحده تتجانس مع بعضها، وحضرتك شايف الماتشات بدأنا نكسب الحمد لله، واخر ماتش كسبين 3. فباذن الله يعني هنحاول ان شاء الله نعمل فرقه ان شاء الله السنه دي كويسه باذن الله. احنا بنتمنى لك التوفيق يا كابتن، وان شاء الله نشوفك في الملعب، لان الناس متشوقه تشوفك. هي سبحان الله قدر الله ما شاء فعل، الاصابه اللي جت لك في اول انضمامك للنادي الاسماعيلي بعدتك فتره، الناس عايزه تطمن عليك، عايزه تشوفك في الملعب. اتمنى لك التوفيق ان شاء الله. ربنا يخليك ان شاء الله.